عليكم. اليوم ان شاء الله هنقدم لكم الفرماج الاحمر اللي كيكون على شكل كره. كنحتاجو 160 غرام من الحليب غبره، كنحتاجو 150 مليلتر ديال الزيت، كنحتاجو 150 مليلتر ديال الماء، كنحتاجو 3 صفر د البيض، كنحتاجو 3 د الفرماجات. الفرماجات كما كانوا مربعين او مكلتين. عندنا هنا 40 غرام نتاع النشا، عندنا هنا معلقه كبيره د عسل الحامض، معلقه صغيره ديال الملحه. هنا قلت لكم بالغرامات، نقول لكم بالكاس العنبه. لا ما كانش الميزان الانسان غادي يدير بالكاس العنبه. عندنا هنا 2 كيسان نتاع العنبه من الحليب غبره، عندنا كاس نتاع الزيت، كاس د الماء. بالنسبه هادو راه يبقاو هما. بالنسبه للنشا هنا عندي 4 المعالق، 4 المعالق كبار ماشي صغار، ولكن ما يكونوش بالقبه كاع. 4 المعالق مقادين هكا مروطين مقادين. هنا دابا ان شاء الله غادي نبداو. كنجيبوا واحد الاناء فين غادي نخدموا، كنقبطوا هذا الخلاط اليدوي، كنديروا الماء. حنا راه غادي نخدموها بالخلاط اليدوي، واللي بغى يخدمها بالمكسور يخدمها. هنايا درنا الماء، نديروا الزيت. وفاش درنا الزيت والماء غادي نخدموهم مزيان. هانتوما تشوفوا راه غير الزيت والماء غادي يوليو ما يبقاوش هكاك، غادي يعطيو واحد اللون مفتوح. هنا بالنسبه هانتوما شفتوا راه تقريبا واحد دقيقه ونص وانا كنطرب. هانتوما شفتوا راه ولا مندمج مع بعضياته وكيولي شفاف. هنايا دابا غادي نزيدوا هاد الملحه ديالنا. انا قلت لكم اللي بغى يخلط بالخلاط الكهربائي يمكن له يخدم به. هنا درنا الملحه، نديروا هذا الجبن ديالنا، غادي نعكوه مزيان. حنا ديك الجبن ديالنا نتوما تشوفوا كي تيرجع، يعني راه حنا تاكدنا منه ما بقاوش كاع فيه طريفات. هنا دابا غادي نزيدوا هاد الصفر د البيض ديالنا. هاد الصفر هذا يعني فاش كندير واحد الوصفه مثلا بحال الا صوبت لي ماكارون كيبقى لي الصفر، من بعد لي ماكارون كنوض نصوبوا هاد الجبن ديالنا باش ديك الصفر د البيض ما كيضيعش. هنايا انا درت البيض، انا خدمته مزيان. هنا دابا غادي نزيد هاد المعلقه د الحامض. هنا الحامض من بعد البيض هو معقم وفي نفس الوقت عنده دور كثير، عنده كيعقم كيقصح بزاف د الحوايج. هنايا هانتوما تشوفوا دابا هاد النشاء ديالنا غادي نبقاو نزيدو شويه، راني مغربلاه. كنزيد شويه بشويه، ما كنزيدش كلشي في خطره، وكنخلط. هنا حتى كنتاكد من ديك النشاء مندمج مع بعضياته، يعني ما بقاوش كاع ديك الحبيبات. هنا غادي نبدا نزيد الحليب شويه بشويه، راه ما نزيدوش كله، ما نديروش كله في دقه واحده. كندير تقريبا ديك معلقه كبيره ونخدم، ندير معلقه كبيره ونخدم، يعني حتى كنكمل الكميه اللي عندي. دقيقه ونص وانا كنخلط. انا قلت لكم باش ما كان عندكم يمكن لكم تخدموا، يمكن تخدموا بالخلاط اليدوي، يمكن لكم تخدموا بالخلاط الكهربائي، يعني الغرف العصير اولا ديك البرا. هانتوما السمك ديالو. هنا دابا كنجيبوا واحد هاد الزليفات هادو اولا جبانات يعني اللي كيطيبوا. هنا غادي نقبطهم، يمكن لكم ديروها في مجموعه، يمكن لكم ديروها هكا فرديا. انا عجبوني هكا. كنقبطوا هاد الكويسات هادو كندهنوهم واحد الدهنه غير خفيفه بالزيت، غير باش نبغيو نحيدوهم ما يلصقوناش. هنا كنديرو نحطو، كندهنو نحطو. كنجيبو الطاوه اللي فين نديرو فيها الماء، كنعمرو هاد الجبن الفرماج ديالنا، كنعمرو هكا في هاد الزليفات هادو. كنحطو هاد الطاوه اللي غادي نديرو فيها الفرماج ديالنا يطيب. كنديرو هكا واحد زويف، كنحطوه فوق منه هاد الزليفات.
وكنديروا عليه الماء طايب. نديروا الماء طايب. حنا راه ما كنوصلوهمش حتى الفوق، راه كنخليو تمن واحد السنتيم نتاع يعني بلا ماء. هنا دابا غادي نغطيو الطاوه ديالنا وغادي نردوها بعد ما تغلي البوطه. بعد ما يعني تغلي الطاوه غادي نديروا واحد العافيه قليله ونخليوها تطيب. هي بعد ما دازت 45 دقيقه على عافيه مهيله ماشي مجهده، هانتوما تشوفوا كي تيبدا كيتنفخ. باش غادي نعرفوا الفرماج ديالنا راه هو طاب، كنديروا له هكا. هانتوما كتشوفوا راه هو بومبي، يعني كيتبومبا، ما كيلصقنا في صبعنا ما والو. هنا كنجيبوا هذا الكوردو هذا الخشب وكندخيوه لداخل هكا. حنا كندخلوه وحنا راه كنحسوا راه دايز في شي حاجه قاصحه، يعني ماشي شي حاجه رطبه. وفاش كنجبد راه وصلنا حتى لتحت، وفاش كنجبدوه ما فيه والو، يعني كون ما كانش طايب غادي يخرج الكوردو، غادي يخرج شويه موسخ. وحتى هذه القضيه ديال ما حدكم كتدخلوا وانتم حاسين به، يعني 45 دقيقه راها كافيه. هنا دابا كنخرجوه من هذا الماء ديالنا وكنحطوه غير هكا، ما كنديروه لا في الثلاجه لا والو. هنا كنخليوه حتى كيبرد، فاش كيبرد عاد باش يمكننا ندخلوه للثلاجه. ها هو راه حطينا الفرماج ديالنا حتى برد. فاش برد وقلبنا ولقيناه بارد، ديك الساعه دخلنا للثلاجه. دخلنا عاوتاني للثلاجه، راه خلينا حتى برد مزيان. هانتوما تشوفوا راه كان منفوخ عاوتاني تفش. هنايا راه غير كنديروا له هكا كيهبط. هانتوما كتشوفوا هنا الفرماج ديالنا ها هو واجد. هنا الفرماج ديالنا فاش كنقطعوه هانتوما تشوفوا كي تيجي. دابا هنا غادي نحكوه، كنقطعوا هاد الحكاكه هادي وغادي نحكوه، وغادي تشوفوه محكوك. هانتوما تشوفوا كي تيجي، راه كيجي بحال الفرماج الاحمر نتاع الكره، وكيجي لذيذ وكنستعملوه بزاف د الحوايج، يعني في البيتزا، في الكغاتان، في لي شوسو، في بزاف. وكيمكننا ناكلوه حتى هكا كيتكل كيجي زويون. الفرماج ديالنا هو واجد. هانتوما تشوفوا هذا اللي حكيت، هانتوما تشوفوا كي تيجي، راه كيبقى هكاك خويطات ما كيلصق ما والو. هنايا هذا اللي قطعته يمكن لكم ديروا به البيتزا، لي شوسو، يمكن له يتكل حتى هكا، راه كيجي لذيذ وغزال، ما نقولكمش المذاق ديالو كي داير. وهنايا الا بغينا نحتفظوا به في الثلاجه، هذا الفرماج هذا راه الاحتفاظ ديالو بالنسبه غير للثلاجه ماشي للمجمد، راه يمكننا نحتفظوا به حتى ل 20 يوم ما كتوقع له حتى حاجه. هنا بالنسبه غادي نحتفظوا به، كنجيبوا هذا البلاستيك الغذائي وكنجيبوا هذا الكويره هكا نتاع الفرماج ديالنا وكنسدوها باش ما يدخلهاش كاع الهواء، يعني كنسدوها مزيان. نتوما تشوفوا كنسدوها مزيان. دابا هذه غادي نديروها في واحد جبابينه ونحتفظوا بها في الثلاجه، غير في الثلاجه ماشي في المجمد. هنا حتى ل 20 يوم كما قلت لكم راه ما كيوقع لها والو. هنا الا كنتو يعني داز 20 يوم وانتم باقي ما استعملتوش هذا الفرماج ديالكم، شنو ديروا له؟ غادي تحكوه بهذه الطريقه هذه، وكنديروه في البلاستيك الغذائي الخاص بالكونجيلاتور ديك اللي كيكون قاصح، حتى نحكوه عاد نديروه في المجمد. هذاك راه فوق ما تبغيو الفرماج الاحمر المحكوك راه كيكون عندكم واجد. وهذه الكميه هذه اللي صوبنا اليوم راه عطاتنا 600 غرام، 200 غرام في الكويره، يعني 600 غرام في المجموع. وهكا كنتمنى الفكره تعجبكم وكنتمنى تجربوها، وما تنساوش الخيرات في القناه ديالي على اليوتيوب، وخليوا لي الاقتراحات ديالكم في التعليقات. بصحه وراحه.